الفريق الوطني تاع جبهة التحرير كي كانوا يخرجوا للخارج كانوا يمدوا نظرة وصورة باللي احنا ماناش راضيين على هاد الناس هادوما، على هاد الاستعمار. كل واحد كان عنده دور في التراب باش كان يلحق ال message. علاش قلت لك عبد الرحمن عرباجي la licence عندي تاعو كي سينيا في l'USMA. عندنا مرزاق ورقلي لعب تاني شهيد، قدور بوركيكا رحال، هادوما كاع كانوا يديروا sport وكاع كانوا des joueurs ومشاو للخارج وسمحوا في كلش على جال الوطن. ما سينياوش تما، كاين اللي ما سينياش في الفريق الوطني تاعهم، وكاين اللي جا قبل يلعب مع الفريق تاعو ورفض الدراهم، رفضوا كلش. هادو les anciens joueurs تاع ولاد الجزائر اللي كانوا، وكانوا نص الكبير شهداء رحمهم الله.